السلام عليكم الشيرات، مساء النور خواتاتي اخواتي امهات اخوات، كي راكم دايرين؟ صلوا على الحبيب المصطفى البنات. امسينا وامسى الملك لله والحمد لله ولا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. كي راكم دايرين البنات؟ عطله سعيدة شيرات خواتاتي. ان شاء الله تهلاو في وليداتكم في العطلة وتهلاو في رواحكم، هذاك هو الصح. صح تهلاو في رواحكم البنات، اخوات امهات، هيا قرفتوا على رواحكم وتهلاو في رواحكم. هذه صباغه، هذا روتين تاع النظافة لعماركم. ما خلونا من الكوزينة، صاي الكوزينة غير من يدخلوا يقراو، من بعديها نتهلاو في رواحنا. العطلة شيرات باش شوية نتفكروا عمارنا. صاي حبوباتي، المهم الشيرات عطله سعيدة وكل عام ونحن بخير. امهات المكافحات الماكثات بالبيت والعاملات، تحية كبيرة تقدير الامهات جميعا وما كانت الام والاخت وكاع النساء كاع، المهم كاع النساء ندعموا بعضنا بعض الشيرات. المهم جيت خواتاتي باش ندير لكم شوية فطير، ولا قلت لبنتي partager مع خواتاتي تاع السميد اللي قلت لكم عليه مليح الشيرات. هاي هو راه باقيت لي شوية هنايا في القابصه، ها هو وينه هذا اللي قلت لكم عليه، ندير به كل شيء، ندير به البغرير، المسمن، الرقاق، المحاجب. بسم الله ما شاء الله. هاي القابصه كملت لي وحده، c'est bon ça y est، ها كملت. شفتوها الشيرات؟ ها كملت قابصه. دوك نزيد ندير معاها هذه ثاني شوية. ها بسم الله. هيا وتهلاو في رواحكم، ما تقعدوش تردوا لقلوبكم، خاصة اللي قاعدين في الدار الشيرات. ديروا حاجة، ديروا حاجة لهو فيها، ما تخلوش ال vide. صلوا صلاتكم وتهلاو في رويحاتكم وقابلوا وليداتكم، ما تخلوش ال vide. كاين نساء بزاف، واحد الظاهرة راهي صاريه الامهات والاخوات وكاع، ما يحسن العون. كما قال لك الدار ماشي سهلة، الدار كما قال لك اللي يقعد فيها غير الفم اللي يقولها. بسم الله الشيرات، صلوا على الحبيب المصطفى. بسم الله الرحمن الرحيم. انا درت وحده خميره. انا هذه كيفاش ندير الفطيره تاعي. بسم الله. شوية ملح، نكثروش الملح، شوية حبه طيبة والسانوج. انا عاد جبتها، جابوها لي الصباح، جابها لي الزوج الكريم الصباح. تعرفوا تجي ما شاء الله، وما تجي صحية. حبه حلاوة كديريها في الفطيره تقلع لي غاز البنات. ونديرو ثاني شوية سكر، شيرات شوية سكر تجيكم حلوة. بسم الله. وتخلطي شيرات كيما هكا، ها خلطي كاع دفعه واحدة باش المكونات كاع ينسجموا مع بعض. طيب اخواتي، ونزيدو شوية دهان. شيرات دهان، انا هذا لابيل نخدم به. بسم الله. ها عينك يا ميزانك، غير شوية. وعلى بالكم كاع تصبح، بالعكس كي تصبح هي اللي تقعد شابه الشيرات. سمعتوا حبوباتي؟ كي تصبح بسم الله، ها تبسوا تعقلوا التبساس تاع بكري ملي كانوا ماتنا قدامنا، كنا صغارات وماتنا مساكين اللي يرحمها، اللي ماتت الله يرحمها والله راه حيه طول في عمرها ان شاء الله وشد لها في ميمتها. ندعو الموتانا الشيرات تفكرهم ساعة ساعة، هم الائمة تاع المساجد نهار الجمعة يقول لك بلي ما راكمش تفكروا موتاكم، ما راكمش تدعوا لهم، راكم لاهي غير في التليفون. والله هاد الخطرة هكا قعدت نسمع فيه. شوفوا البنات هاد العفسة بعدا كانوا يديروها مواتنا، شكون تعقل عليها تكتب لي في les commentaires، صوريها لهم غاية. شوفوا تعقلوا البنات هاد العفسة، شوفوا تحاك تلمي وتحبكي عندك. ها شوف هادي نديروها في المقرود، شوف في المقرود وفي القريوش ثاني ما تقعدي تبسي فيه عندك هكا، تبداي تهودي وتطلعي. ها شوف شغل تشربي غاية السميد تاعك. هذه طريقتي الخاصة، هذه تاع الشيبانيه تاعي الله يرحمها، تاع امي الله يرحمها ويوسع عليها. وحاولوا ملي تكونوا تعجنوا ولا ديروا في حاجة تاع سميد باش ما يضحكوش علينا الناس. ما توسخوش رواحكم وتوسخوا القدرة، عفوا توسخوا القصعه، وغسلوا قصعتكم. المبتدئات، نهضر على المبتدئات، القصعه تنغسل كي تكملوا. انا دائما نقول لبناتي، نقولها المراة عيبها اللي تعجن وتخلي تخلي قصعتها موسخه. بسم الله. هاي شوني كيف كي حبكته، حبكته يقولوا حبكته. بسم الله، حبكته بين يديا. شغل راكي تفتلي في الطعام باش تشربيها غاية. ها شوفي، ها عندك، ها ها هو اصلا هذا السميد شباب. هاي الشيرات راكم تشوفوا وحبوباتي. ها ومازال ان شاء الله الايام ونبارطاجي مع خواتاتي كاع كل حاجة تاع امهاتنا واباهاتنا، تاع جدودنا وتاع هي. ها هكا ديري غير هكا، نقي يديك ما تخليهمش موسخين، ولمي كاع العجينة تاعك في القصعه. ها شوفي هاي الشيرات. بسم الله. ها الاولى، ها الثانية، ها الثالثة. هذه الفطيره الشيرات، الفطيره البنات. بعد قعدي ديري هاك شغل ترتخي فيها، ها دخليها في بعضها بعض، ومن بعد ديري هاك. ها هي بسم الله. هذيك الاولى انا نخدم غير بيد وحده، والزوجة شد بها القصعه باش ما تقعدش تلعب هكا. ها دوك تشرب، تخليها واحد ربع ساعة ولا تشرب باش تخرج ديك شابه. شتو شحال ما كثرتلهاش الماء، بصح بسستها غاية بالدهان. وكاع تصبح ديريها غير في sachet، ولويها في السربيته الاولى، وبعديها ديريها في sachet. هذه صغيرة تقعد تما. هنا شحال راني دايرة سميد، راني دايرة رطل سميد، كانت عندي شوية قد نص رطل في ال sachet الاولى، والزوجة ثاني ها ما قلعتش منها بزاف، قلعت منها غير شوية صافي. رطل يدير لك شوية شحال من خبزه ما شاء الله، واحد زوج ثلاثة، ويديروهم يجوا كبار ومعاهم هادي صاي الشيره. دروك نخليها شوية تنزل، ومن بعد نبدا نطيب قدامكم. هيا البنات، ها هي خواتاتي، خليتها واحد زوج دقائق ولا ثلاثة باش تنزل. حبوباتي قال لك الناس الاولى، يقول لك واحد المثل يقول لك حنا تابعين ماشي بادعين. هاد الكلمة كاين اللي تفهمها، حنا تما نتبعوا والدينا واش داروا مساكين، نديروا حنا تاني صاي الشيرات وناكلوا كما قال لك اللي كاينه اللي كتبها الله. ما نقعدوش نتشرطوا على بعضنا بعض، نتشرطوا على ازواجنا ونتشرطوا ونحملوهم فوق طاقتهم. هاد العفسة تاني تشوف هكا شمره كبيرة تقول لك هكا كنا نديروا بكري. شوفوا الشيرات، هاد العفسة تاني شوفوا كانوا بكري ماشي يديروا في هاد الطباسه، يديروا في الميدونه. كاين اللي تعرف الميدونه وكاين اللي تعرف الطبيقه، عقلوا عليهم، سقسوا بماتكم. الطبيقه والميدونه. هاد العفسة ها شوفوا الشيرات صاي، ويديروا هاك، يشدوا ويديروا هاك هاك، يقوصوها. ها ترفديها تقعد غير هي شابه. ها شوفوا، ها شفتوها الشيرات، ها ما تنتحلك ما والو. بسم الله تبعين، ها بسم الله. ها وديريها في الطاجين وما ترقيهاش اكثر من هكا، لا رقيتيها اكثر من هكا تجيك يابسة تيبسلك. بسم الله. تحكمي الفرشيطه هذه، هاد العفسة تاع الفرشيطه كانت وحده حبيبتي من المديه، فكرها الخير ان شاء الله، كانت تقول لي بكري من كنت صغيرة، كانت جارتي وكنت عروسه، تقول لي هاكي ديري، شوفي كي ديري بنتي. هيا رفدت عليها، كرفتها عليها هاد العفسة، واللي دائما كندير فطيره نقول بناتي هاكي ديروا. شتو الانسان كيبغي يتعلم من عند خوه، والله لا حاجة ما شاء الله فيها فوائد كبيرة. اللي يتصنته، اللي يكون رازن وثقيل ويبغي يتصنت باش يتعلم في الدنيا، تتعلمي كلشي، كلشي تتعلميه. سمعتوا حبوباتي؟ هيا هذه هي، ها الفطيره تاعنا طيب، درتها قدام خواتاتي. وهذا نزيد ندير قدامهم حبه، هاتي نزيد ندير قدامهم حبه. ها شوفوا البنات، ها هما وين راهم يخمروا. ها صاي الشيرات، ها هي واحدة اخرى، بسم الله. شوفوا بسم الله، خدمي دائما بكفك كي تبغي تحليها. ها وراني نعاود نكرر لكم، نقول لكم شيرات المبتدئات، وكاين اللي تغبنها وما تعرفش روحها، تخاف لا تتحللها، دير لها شوية سميد الفينو، ترمدها في السميد الفينو وديرها. ها دروك هاد الطبسي تقعدي تحركي فيه انت كيما تبغي، هيا تبداي تقوصي هكا. ها نعاود نكررها لكم، هاد العفسة كانوا يديروها اماتنا وجداتنا ناس زمان. صاي ها عندكم، شوف ايوا بعدا يديروا هكا. شوف هاد العفسة يديروها هكا، شوف تجي الفطيره تاعك مقوصه. ها صاي بصح ما ترقيهاش اكثر من هكا، ها ما ترقيهاش اكثر من هكا الشيلات، اذا رققتوها اكثر من هكا تخسر لكم. هيا ها الميدونه غسلتها، وما كون الطبيقه تاع الخبز غسلتها، وما كون درت لكم فيها ما تسمعوش هاد الحس تاع هاد الطبسي. هاي حبوباتي، ها شوفوا، ها ما نطلعها، ها ما تخافيش منها. ها عاودي قلبيها ثاني وقوصيها مليح. ها شغل هذا الصبع يجي هنا، شوفي هكا قفلي عليها وبداي تدوري، بداو تضغطي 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 تجي مدورة. صاي ها اي صاي. ونجو هنا البنات، شوفوا ها ما نخلوهاش تطول بزاف، بسم الله. ها شوفي كي شديتها، شفتو كي شديتها، تعاودي تحطيها غير بالعقل. صاي الشيرات هذه هي، عطيني تاع الخبز. ها هي البنات، هذه تاع الخبز، شوف كي ديروا، هي تبداي تضغطي. ها هذه يقولوا لها التحريشه، حنا نقولوا تحرشي، تحرشي على الخبز. ها اي بالعقل، ونقصي الكازه الرزانه الشيرات، قال لك الصوف تنبع بالرزانه. ها هكا، ونعاود نقلبها، ندورها غير هكا بيدي. ها هاد العفسة ديريها وعاودي تاني حرشي عليها. ها حرشي عليها، ها غير بشوية. هنايا هاد الوقت هنايا اللي تنقصي شوية الغاز. علاه تنقصي الغاز؟ باش طيب لك من داخل الخبز، ماشي يحمر من فوق ومن تحت ويقعد من داخل معجن، لا، اللي يوصله الصهد، يوصله الطياب من داخل. هيا بداي تحرشي هكا. ها شفتوا الشيرات؟ نعاود تاني. ها شوف هاد العفسة، ها نطلعها لكم تشوفوا كي ولات. شوف شغل صاي بدا يدخل هاد الطياب. صاي البنات، ها واحد الفطير بسم الله ما شاء الله. ها عاودي حرشي، عاودي حرشي. ها غير بشوية عليك، غير بشوية. كوزينه تدخلي لها تكنيك، انا ما عنديش داك الزواق وكاع، تربينا في العائلات مع الكناين ومع الاهل مع العائلة، عندنا toujours كوزينه كي تدخلي لها بروح، بالروح تاعك طيبي اللي تبغيه. بصح كي تدخلي لها مشنفه وماشي قاده لها وبلا روح طيبة لا والو، ما تدخلي اي حاجة طيبيها تكرهي منها. بصح كي تدخلي لها بروح رياضية، روح مطمئنة، طيبي اللي تبغيه في ثواني، في دقائق. صاي البنات، هيا دوا الحكمة من عند اختكم، واللي عجبها الروتين تاعي وعجبها الفيديو تخبطنا ب like وال j'aime و partage. صاي شفتوا الشيرات؟ ها شفتوا خواتاتي؟ ها بالك راكم تشوفوا فيا كي نرفدها كيما كتبان لكم يابسة ولا ماشي يابسة، لكن نقطعها معاكم، راني دهنتها بالسسطه غاي قدامكم بالدهن. هيا ولا تاي من نار يطيب حبوباتي. سمعتوا الشيرات؟ انا نوريكم حاجة تاع ماشي تاع بروتوكولات وتاع لازم توجدي وتزوقي وكاع، غير نقي كوزينتك وحضري وجدي صويحاتك وطيبي غير بلاتي هي احسن، كاع ما تقلقيش. صحيح حبوباتي، وبغيت نوريكم داك الحسل ثاني قاعي بنتي. شوفوا الشيرات، هذا الحسل ها ولا جابوه لنا، ها هذا تاع السدرة، هذا تاع السدرة. والجبلي، و même temps سموه الجبلي، السدرة جبلي، معناتها النحلة ترعى تاكل السدرة اللي في الجبل. هذا تاع افلو. شق تيارت، لا افلو قبل تيارت، normalement افلو بعد تيارت. شوفوا الشيرات كي داير، راه به بالشهادة تاعه، بسم الله ما شاء الله. شوفي كي داير، هذا عسل الحر، انا راني معروفة في المحل تاعي، عندي عسل الحر وعندي زيت زيتون، بسم الله ما شاء الله. هذا نجيب كيما قال كاين، نجيب بيدو تاع 25 كيلو ونبدا نقسمه. هذه la quantité راهي عندي، هادو راهم دوموندينهم الناس، هذا كيلو وهذا رطل. صاي الشيرات، اللي يهمها الامر تكتب لي في ال commentaire ونعت لها المحل وتجي تدي بسومه ما شاء الله، سومه معقولة ما شاء الله. اللي خاصها عسل الحر السدر تاني، عسل الحر عفوا السدر اودي سميه لي زيت زيتون صبره، اللي يهمها الامر تاني تقول لي. صاي البنات، هاي هيا الشيرات، هاي الفطيره تاعنا وجدت الاولى. صاي شوفوا كي حمارت، بسم الله ما شاء الله. بصح انا ما نبغيش نحمرها في les deux côtés. هاي نزيدو الزوجة، بسم الله. وري معايا، وري خواتاتي حبوباتي. شفتوا شحال خليتها خواتاتي؟ واحد الدقيقة ولا ها ترفديها، ما تخافيش عليها. كم تشوفوا ها، شوفي ها ها ها، صايي ما تخافيش منها. ها تبعين، ها بسم الله ما شاء الله، اللهم ربي العالمين، اللهم سخر يا رب. هيا ها، وتشوفوا تعلموا ديروها صغيرة باش ما تغبنكمش المبتدئات، ديروها غير صغيرة، بسم الله ما شاء الله. ها ها، هذا ما بغيتش نطول فيديو نقوسها لكم بغاية ونسقدها، قلت غير زعما كنا ليه بالمبتدئات باش ما نصعبهاش عليكم. ايا البنات السلام عليكم، صحة قهوتكم ولا صحة لاتايكم، ومن بعد نقيس لكم الفيديو في جاهز باذن الله، الفطيره جاهزة. السلام عليكم شيرات.